وصباح الخير، صباح النور الكبيدات، نهاركم مبارك سعيد، نهاركم مبروك بالصحة والسلامة والعافية. الكبيده اليوم ما كايناش الخدمه، السكاسه مباركين راس العام ديال الشلوح، ان شاء الله الله يدخلوا عليهم وعلينا بالصحة والسلامه. المهم اليوم غادي الوليدات تشهوا ليا اللحم بالبرقوق، غادي نشارك معكم طريقتي في اللحم، يكون اللحم زوين وفتي. انا غسلته مزيان مزيان على حساب اعداد الافراد اللي عندكم. انا خديت جوج دويمات ديال الزعفران، الربيع والثومه، وغادي نزيد الابزار، سكينجبير، الخرقوم عرق، شوية ديال المروزيه ديال اللحم، كويس ديال الماء ومليحه، ونخليوه مرقد واحد شوية عاد باش نشعل عليه، ومني يتقلع عاد نزيدو عليه الزيت ان شاء الله. ايوا الكبيدات مرمدي ليا اللحيمات هنا، شوية ديال الابزار، سكينجبير، الخرقوم عرق، شوية ديال الملون، دويمه ديال الزعفران اللي عندكم الزعفران استعملوه، قبيصه ديال الملحة، شوية ديال القرفه والمروزيه، شوية شوية صافي، كويس ديال الماء. غادي نرقدوه واحد 5 دقائق، نشعل عليه البوطه ونخليه يتقلى مزيان، عاد نزيد شوية ديال الزيت البلدية مع الرومية. البيدات ديالي هادو هما اللحيمات ديالي، كتخليوهم غير في الماء حتى كيتقلاو، شفتوا كيولي اللون ديالهم، عفوا مع العرق كيولي اللون ديالهم محمر. دابا زدتهم، كتزيدوا شوية ديال الزيت الرومية، شوية ديال البلدية صافي. غادي نزيدوا البصيله غير شوية، ما تقووش بزاف محمر البصله، واحد الراس كبير ديال البصله بيضاء ولا حمراء ولا اللي متوفرة عندكم صافي. غنخليو هاد البصيله حتى تذوب وطيح، ونرجعوا لكم عاوتاني باش نزيدوا عليها شوية ديال الزبيب ونسدوا عليها. دابا ما غادي نزيد لا ما لا والو، درت غير الزيت نص كاس ما بين نص زيت رومية ونص بلديه، وغادي نخليهم يتقلاو مع هاد البصيله واحد شوية صافي. وعاد غادي ندوز باش نسد الكوكوط ديالي ونخلي اللحيمات يطيبوا بالمهل. دابا غنخلي البصيله تقلى ونرجع لكم الكبيدات. هنا على جنب الكبيدات خديت البرقوق ديالي، غسلته مزيان، درت عليه ميها، شوية ديال السكر سنيده حسب الذوق، تبغيو حلو بزاف حليو بغيتو شوية، قبيصه ديال الملحة، جمعه الكبار ديال القرفه صافي، ومعلقة ديال الزيت الرومية، ونخليوه حتى يتعسل مزيان ويتعلق هنايا. ما تقلى معايا اللحم ديالي كما كتشوفوا الكبيدات، غادي نزيدو عليه الزبيب اللي غسلته مزيان كامل صافي، وغادي نروي عليه واحد شوية ديال الماء، نقصو عليه العافية ونخليوه يطيب ويتحمر غير في الكوكوط. غادي نسد عليه، نروي عليه واحد شوية الماء سخون طيب صافي، ونخليوه عليه مزيان، نخليه حتى يطيب ونرجع لكم. الكبيدات هنا رجعت لكم باش نشارك مع الغديوه ديالي salade marocaine اللي غادي ندير فيه مطيشه، الفجل، الفلفله والبصيله. غادي نقطع الكل ونرافقها كشليضه الغديوه ديالي. الكبيدات ديالي هذا هو الطويجين ديالي من بعد ما طاب. اللحيمات حيدتهم من الكوكوط، حولتهم في الطاجين وخليتهم حتى تعسلوا وتعلكوا، زدت واحد شوية ديال السكر سنيده، البرقوق ستفتو وزينت بالزنجلان. وهذه شليضه marocaine حتى هي رافقتها الغديوه ديالي. ونهاركم مبارك سعيد، كنتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم، ما تنساونيش من الدعم ديالكم الكبيدات.